ماشي في أرض الله ما بتخربش فيها، عايش في الحياة ومحافظ عليها، شغال وبتدي من رزقك صبح وليل، واقف جنب الناس وبتسعى في الخير. اي والله جود بوي. اي والله جود بوي. لما بيجيلها اي فرصة لأهلها دي مش بتنسى، بدعوة تكبر وتعلى عليهم كده مش بتقسى، اللي شاغلها هو رضا الوالدين، تسمع كلامهم وكلام رب العالمين. اي والله جود جير. اي والله جود جير. ماشي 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 ماشي، تسمع كلامهم وكلام رب العالمين.